سلام، مرحبا بكم معنا فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي يكون كيف ما كتشوفوا قدامكم هنا كاينين حلقات ديال الودنين هادو حتى هما. هادو الكوريات هما اللي كنصايبت بهم هذا البورتكلي هذا. وكاين هاد البتيت اسيت اللي كنتو شفتوها ديجا قبل من عندي في الفيديو ديال اعاده تدوير الملح اللي كان كيفاش تعطر الدولاب ديالك. غنخلي لكم اللين ديالو لتحت. هادو كاملين صيبتهم بمكون واحد. انا هو علاش دايره هاد لا فيديو كامله اللي هي لاباط فيمو. هاد لاباط هادي هي اللي صيفت بها هاد المكونات كاملين. انا غادي نشارك معكم بطبيعه الحال كاع لي ديتاي ديال هاد لاباط هادي. المهم هنا كيف ما كتشوفوا كاين اول حاجه اللي غتبان لكم هي لاباط كيتس، بات فيمو كيتس. وكاين لاباط فيمو افكت، وكاين لاباط فيمو بروفيسيونيل، وكاينه لاباط فيمو سوفت. بيان سور كاينين واحد النوع اخر اللي هو كيدير غير بالهواء. الوغ هنايا هادو كاملين كيطيبوا في الفران في الدرجه ديال الحراره ديال 110 يمكن 110 درجه الحراره اللي خصها تكون. و لو طون ديال هذا الكويسان هذا ما بين 20 حتى 30 دقيقه. بطبيعه الحال فاش نكونوا كنخدموا بهاد لي بات هادو ما خصناش نخلطوهم، حيت كاينين اللي كطيب دغيا وكتحتاج وقت اكثر، وكاين اللي كطيب بشويه. الوغ غادي ناخذوا من ناحيه ديال لا سوبليس ديال لاباط. كاينه لاباط كيدز، و لاباط كيدز هي اكثر وحده سهله في الخدمه، كتكون سوبل بزاف، كتجي سهله في الخدمه. فيها 16 لون ياك. كاينه لاباط سوفت كتجي و لاباط سوفت كيكون فيها 24 لون. وكاينه لاباط افكت. هاد لاباط افكت يكونوا فيها كيف كتشوفوا هنايا البريون. هذه فيها بحال حبيبات ديال الجرانيت. المهم كاينين فيها دي زيفي لي زايدين. فيها 37 لون ياك. هادي هاد لاباط سوفت تنقدروا نخلطوهم مع بعضياتهم حيت لا ميم دوغري دو سوبليس ديالهم، وحتى في الخدمه في الطياب ديالهم كيطيبوا في نفس الوقت. وكاينه لاباط بروفيسيونيل اولا لاباط كلاسيك. افون كانت لاباط كلاسيك، ولكن دارنييرمون ولات لاباط بروفيسيونيل. سمحوا لي، فيها 29 لون وكتكون كيف كتشوفوا غليظه، حتى في السمك ديالها غليظه. المهم هنا كتكون شويه قاصحه في انكم تخدموها دغيا كتحتاج بزاف ديال المجهود البليد. فوالا ها هي. من بعد كيف كيكون عندكم الماتيريال ديالها كتقدروا تخرجوا منها بزاف ديال الحوايج. وبيان سور كيكونوا بزاف ديال لي كونساي خصكم تردوا ليهم البال. مثلا فاش انكم تطيبوها، فاش انكم تخدموا مثلا هاد الخدمه هذه اللي درتو، مثلا هاد لو سيركل. سمحوا لي كنت كنقول مثلا خدمتوا هاد لو سيركل هذا، بيان سور غادي تايطاليو بحال اي عجينه ديال الحلوى مثلا، وتشدوا كاينين دي طوابع ديال الاشكال اللي بغيتو كتتبعوهم ياك، وكتحطوهم ديريكتومون. كديروا هاد لو ترو هذا اللي غادي يكون هنا ولو ترو اللي غيكون هنا، وكديروهم في الفران كيطيبوا كاملين. الوغ اول حاجه خاص يكون 110 درجه الحراره وما بين 20 حتى 30 دقيقه. اول حاجه. ثاني حاجه سمحوا لي، الا كان درجه الحراره اكثر من 110 غادي تخرج لكم على لاباط وغادي تقصح واللون ديالها غادي يتبدل. وفاش اون فوا تحلوا الفران غادي تلقاو واحد الصهد وواحد الريحه خايبه بزاف. هذوك سي سون دي ماتيير توكسيك اللي ما كنصحكمش انكم تشموهم. هذه ثاني حاجه، يعني ضروري ما انكم تحترموا درجه الحراره ولو طون ديال الطياب.
وثالث حاجه هو انكم من بعد ما تجبدوهم من الفران ما تقربوش ليهم، يعني تخليوهم يبردوا 30 دقيقه في الهواء، اولا ديروهم في الماء بارد باش يبردوا لكم دغيا دغيا. هما اون فوا كيخرجوا راه كيوليو قاصحين، و سي ديفيسيل انكم كيف كتشوفوا سي ديفيسيل انهم يتهرسوا اولا اي حاجه طرا ليهم. و رابع حاجه خاص لو بلان دو طرافاي ديالكم بلاصه اللي تخدموا فيها تكون نقيه، لانه اي حاجه سورتو الالوان اللي فاتحين اي حاجه كانت هنا في البلان دو طرافاي ديالكم غادي تبقى غير خمله صغيره، غادي تبقى باينه في الخدمه ديالكم، وغادي تعطيها واحد ليفي ديال ماشي شي حاجه زوينه. المهم كانوا هادو هما النصائح ديالي كونسيرنو هاد لاباط هادي. بيان سور كاينين بزاف في البلاصه فين تقدروا تلقاوها، انا كنت شريتها من الفا 55، تقدروا تلقاوها في الفا 55، تقدروا تلقاوها في فيرجن ميغا ستور يمكن، او تقدروا تلقاوها في الانترنت كومونديوها بار انترنت. و جو بونس ما كاينش في علي اكسبريس، ما كاينه في لي سيت بحال امازون، بحال لي سيت ديال لي فرونسي، حيت سي اون مارك فرونسيز. كاينين دوطخ مارك بحال غادي نخليه لكم باش ما نطولش عليكم بزاف، غادي نخلي لكم لي زوطخ مارك اللي كاينين حتى هما كيخدموا بهم لي بيجو في الديسكريبسيون تحت من لا فيديو. ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله مع فكره جديده، وغادي نوريكم كيفاش كنخدم مثلا هادي اولا لي بوكل دوغي اولا هادو. مي اون جينيرال هاد لي بورت كلي راكم ديجا شفتوا لا فيديو اللي كانت قبل، يعني لو ميم برينسيپ غير لا ماتيير مبدله، هادو بلاباط فيمو والاخرين بالعود. وبطبيعه الحال غادي تشوفوا اللي كفكره ديال المشروع غادي تشوفوا اللي مناسبه لكم ومواتيه مع الثمن ديال المنتوج اللي بغيتو ديروه نتوما. بالنسبه للتساؤلات ديالكم فممكن تخليوهم لي في التعاليق بخصوص هذا العجين، اولا دخلوا ديريكتومون الجروب فيسبوك، غنخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف، فيه البنات يعني نقدروا كاملين تما نتناقشوا نطرحوا الافكار ديالنا، ونقدر نجاوب على التساؤلات ديالكم كامله. وهكذا نخليكم على خير ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.